انت عشان تبقى منشئ محتوى داخل منصة اليوتيوب لازم يبقى عندك دايما افكار متجددة، ولازم دايما يبقى عندك الافكار اللي تقدمها للمشاهدين اللي بيشاهدوا قناتك واللي بيتابعوا قناتك بشكل مستمر. وعشان تبقى ناجح اكتر على قناتك وتعرف انك تجيب مشاهدات على القناة بتاعتك، لازم انك تقدم للجمهور اللي في قناتك مش الافكار اللي انت عايز تعملها، لا، الافكار اللي بيحب الجمهور ان هو يشاهدها في المحتوى بتاعك او يشاهدها في القناة بتاعتك. والنهارده هتكلم معاك عن احصائية اليوتيوب بيديها لك في القناة بتاعتك، هتقدر انك تجيب بيها افكار، هتقدر في نفس الوقت انك تحلل بيها المنافس بتاعك، هتقدر في نفس الوقت انك تجيب بيها الافكار اللي بيحبها الجمهور بتاعك. ازاي يا عم هشام الكلام ده؟ تعالى كده معايا، لو دخلنا على استوديو اليوتيوب بالمنظر ده هنلاقي هنا افكار للفيديو التالي. ان اليوتيوب بيديك افكار او بيساعدك في انشاء افكار لفيديوهاتك اللي جايه. هنا بيقول لك استلهام الافكار من جمهورك، ما المحتوى الذي يهم المشاهدين الجدد في قناتك. لو جينا كده بصينا ودخلنا على الجزء الثاني من الموضوع، اول حاجه اليوتيوب بيديها لك ودي انا كنت اتكلمت عليها قبل كده، وهي الغوص في اسئله لم تتم الاجابه عنها. يعني انت بمعنى اصح اي حد بيشوف قناتك او اي حد بيشوف المحتوى بتاعك ممكن ان هو بيسالك اسئله في الكومنتات، ممكن ان هو بيطرح عليك فكره معينه، ممكن ان هو يكون عايز فكره فيديو معينه. ايه المانع انك من الكومنتات عندك في قناتك تشوف ايه الحاجه اللي بيحبها الجمهور بتاعك او ايه الاسئله اللي بيسالها لك الجمهور بتاعك، وتبدا انك تعمل عليها فيديوهات. لان الجمهور طالما شاف المحتوى بتاعك وطالما سالك في الكومنتات على حاجه هو حابب يشاهدها في القناه بتاعتك، اتاكد واعرف بنسبه 100% ان هو اقتنع بالمحتوى بتاعك بنسبه 100%، واقتنع بيك انت كشخص كمان بنسبه 100%. عشان كده القسم بتاع التعليقات انت لازم تهتم بيه بشكل كويس جدا، لازم انك تبقى متابع جيد للتعليقات، لازم انك تكون بترد على جمهورك بشكل مستمر. حاول بقدر الامكان من خلال التعليقات اللي موجوده في القناه بتاعتك تحاول انك تجيب منها افكار لفيديوهاتك هتبقى من خلال الجمهور، وتاكد انك لو عملت الفكره دي هتكون بتهم جمهورك بشكل كويس جدا، وبالتالي كمان هتجيب لك مشاهدات على قناتك. عشان كده انا دايما بستهدف الموضوع ده في قناتي، يمكن اكتر من منشئين محتوى كتير جدا، ان انا برد على التعليقات بتاعتي بشكل مستمر، وبحاول في نفس الوقت كمان ان انا اكون متابع جيد للمواضيع الرائجه في التعليقات. يعني ايه يا عم هشام المواضيع الرائجه في التعليقات؟ يعني ممكن تلاقي في التعليقات واحد واثنين وثلاثه بيسالوا نفس السؤال. لو لقيت ان الموضوع اللي هم بيسالوا عليه ده موضوع متكرر، او مثلا 3 4 تعليقات مجتمعين في نفس الموضوع او بيسالوا عن نفس الموضوع، ايه المانع ان انا اقوم اصور فيديو واعمل الفكره دي او اعمل شرح عن الحاجه اللي هم بيسالوا عنها؟ كده هتبقى الفكره دي بيسال عنها عدد كبير جدا من الناس. فاهتمامك بالتعليقات ومتابعه التعليقات عندك بشكل مستمر دي حاجه كويسه جدا، هتقدر انك تستلهم منها افكار للفيديوهات بتاعتك. تعالى ندخل على الجزء اللي بعده، الحاجه اللي بعد كده، وهي استكشاف المحتوى الذي شاهده جمهورك مؤخرا. وهنا اليوتيوب بيديك احصائيه من الفيديوهات اللي حبها الجمهور بتاعك بس عند القنوات المنافسه. يعني هنا مثلا اعطيني فيديو من قناه المتوحد فكره، واعطيني فيديو من قناه دخل اضافي بمساعده الاي اي، لان دول نفس المحتوى بتاعي، يعني نفس المحتوى اللي هو الربح من اليوتيوب، ونفس الجمهور بتاعي بدا ان هو يشاهد الفيديوهات دي عند القنوات المنافسه. فايه المانع ان انا ادخل احلل الفيديو ده وادخل احلل الفيديو ده، بس اعمله انا بقى بالطريقه بتاعتي، اعمله انا بقى بلمستي الاضافيه، ان انا اشوف ايه نقطه الضعف في الفيديو ده وابدا ان انا اشتغل عليها، اشوف ايه نقطه الضعف في الفيديو ده وابدا ان انا اشتغل عليها، اشوف ده شرح الفيديو ده ازاي وابدا ان انا اسهل الطريقه او ابسط الطريقه بمعنى اصح في الفيديو اللي انا هعمله. نفس الكلام في الفيديو ده، اشوف هو عمل ايه في الفيديو، اشوف هو طريقه شرحه في الفيديو ازاي، اشوف هو ايه النقاط اللي اتكلم فيها في الفيديو وازود عليها واطور انا عليها، وابدا ان انا اطلع اعمل فيديو. وهنا بيجي بقى دور تحليل المنافس اللي انا اتكلمت عليه قبل كده، ان انت لازم تبقى بتحلل القنوات المنافسه في المحتوى بتاعك، لان اليوتيوب هنا طالما اعطاك الاحصائيه دي اتاكد ان الجمهور بتاعك عجبه المحتوى ده. فانت لو جيت عملت نفس المحتوى اللي الجمهور بتاعك شافه، بس بدات انك تلعب على نقط ضعف المنافس، وبدات انك تسهل الطريقه اللي انت بتشرح بيها الفيديو او اللي المنافس بتاعك شرح بيها الفيديو، انت سهلت بقى الطريقه في الفيديو بتاعك، الفيديو بتاعك حرفيا هيضرب وهيجيب لك مشاهدات. وخليني اقول لك بشكل تفصيلي اكتر، ان احنا لو جينا دخلنا هنا كده على القناه بتاعتنا وجينا دخلنا من الاحصائيات على الجمهور، ومن الجمهور جينا نزلنا تحت بالشكل ده كده، هنلاقي هنا ايه القنوات التي يشاهدها جمهورك. هنا عندك قناه رؤيا المعلومات، المتوحد فكره، جروز اسماعيل، زياد المعلوماتيه، افكار تيوب، وغيره وغيره من القنوات.
ايه المانع ان القنوات دي انت تبدا انك تحللها وتبدا انك تدخل عليها تشوف ايه المواضيع الرائجه جوه القنوات دي، وتشوف هم بيلعبوا على ايه بالظبط، او بمعنى اصح ايه المواضيع اللي هم بيتكلموا فيها. لان طالما اليوتيوب اعطاك احصائيه هنا قنوات يشاهدها جمهورك، يبقى انت كده في جمهور مشترك ما بينك وما بين صناع المحتوى الاخرين. فانت لو عملت هنا المواضيع اللي هم بيتكلموا فيها وبدات انك تشتغل عليها، بس في نفس الوقت قبل ما تشتغل عليها حاول انك تشوف الفيديوهات بتاعتهم، هم قدموا الفيديوهات دي بطريقه عامله ازاي، قدموا الموضوع بطريقه عامله ازاي، تشوف ايه اللي ناقصهم وتبدا انت تزوده في المحتوى بتاعك، تشوف طريقتهم عامله ازاي وتبدا انك تسهلها في المحتوى بتاعك. هتجيب مشاهدات وهتجيب اقتراحات على المنافس بتاعك، لان انت جامع جمهور مشترك ما بين الاثنين. ممكن اللي بيفهم مني ما بيفهمش من قناه رؤيه مثلا للمعلومات، ممكن اللي بيفهم من قناه رؤيه للمعلومات ما بيفهمش مني، كذلك برضو المتوحد فكره اللي بيفهم ممكن منه ممكن ما بيفهمش مني، او اللي بيفهم مني ما بيفهمش منه. وممكن الجمهور يكون بيفهم من كل القنوات دي ولكن بيحب ان هو يشوف جميع القنوات اللي مقدمه نفس الموضوع، عشان يبدا المشاهد يشوف بقى ايه اللي صانع المحتوى ده اتكلم فيه وصانع المحتوى ده ما اتكلمش فيه، ويبدا ان هو ياخد فكره اجماليه عن الموضوع. كذلك تحت لو جينا نزلنا هنا كده المحتوى الذي يشاهده جمهورك، هنا بيديك فيديوهات كتيره جدا عن برضو القنوات المنافسه. لو جيت برضو بصيت هنا كده جميع الفيديوهات دي الجمهور بتاعي بدا ان هو يشاهدها. ابدا ان انا اشوف الفيديو ده، اشوف الفيديو ده، اشوف الفيديو ده، ابدا ان انا اعمله بطريقه تقديمي، وابدا ان انا اعمله باسلوبي، وابدا اعمله انا بالسكريبت بتاعي، وابدا كمان ان انا اطور على فكره صانع المحتوى وابدا ان انا اقدمها. ساعتها كده انت عليت المشاهدات في قناتك، وغير انك عليت المشاهدات في قناتك انت كمان هتدخل في الاقتراح مع المنافس بتاعك. يعني مش مجرد ان انت هتعلي المشاهدات في قناتك وبس، لا انت هتقترح كمان على المنافس. اصبح ان اللي بيتابع المنافس بتاعك ممكن ان انت الفيديو بتاعك يقترح عنده، وممكن طبعا حد يكون لسه بيشوفك لاول مره او لسه ما يعرفكش، فدخل على الفيديو بتاعك اقتنع بطريقتك واقتنع باسلوبك، بدا ان هو يشترك في قناتك. كده برضو انت بنيت جمهور او جبت الجمهور من القنوات المنافسه للقناه بتاعتك. حاول انك تلعب على النقاط دي، لان الحاجات دي انا بدات ان انا اشتغل عليها في الفتره الاخيره، مما ادى الى زياده المشاهدات في قناتي. وزي ما انت شايف بدات ان انا اقترح على المنافس بتاعي والم جمهور من قنوات كتيره جدا. تعال ندخل على الحاجه اللي بعد كده. خلاص هنا الجزء اللي هو بتاع القنوات اللي شاهدها جمهورك دي خلاص احنا اتكلمنا عليها من شويه. هنا بيقول لك عمليات البحث الشائعه حول مواضيعك اخر 28 يوم، وهنا اليوتيوب بيديك احصائيه كامله واحصائيه مفصله عن اهم مواضيع البحث اللي بحث عنها المشاهد داخل المحتوى بتاعك. يعني هنا مثلا هاو تو انكريز فيوز اند واتش تايم اون يوتيوب، ازاي انك تجيب مشاهدات وازاي انك تجمع ساعات على اليوتيوب. هاو تو انكريز سبسكرايب اون يوتيوب تشانل، ازاي انك تجيب مشتركين على القناه بتاعتك. ايه المانع برضو انك تاخد الافكار دي او تاخد عمليات البحث دي تبدا انك تنشئ بيها فيديوهات، ولكن الفيديوهات اللي انت هتنشئها تبدا انك تعملها فيديوهات بحثيه تستهدف بيها محركات بحث يوتيوب وتستهدف بيها محركات بحث جوجل. والفيديو البحثي انا بالنسبه لي او بالمعنى الاصح كده انا بسميه دائم الخضره. يعني ايه دائم الخضره؟ يعني بمعنى اصح ان الفيديو البحثي ممكن ان هو ما يجيبلكش مشاهدات اول لما ينزل على قناتك، ولكن بيبدا ان هو يجيب مشاهدات على المدى الطويل. طول ما هو موجود على قناتك وانت مستهدف فيه كلمات مفتاحيه بحثيه، ومستهدف في الوصف بتاعه كلمات مفتاحيه بحثيه، ومستهدف موضوع الفيديو جوه ان هو فيديو بحثي، ساعتها الفيديو هيجيب لك مشاهدات وانت صاحي وهيجيب لك مشاهدات وانت نايم. وطول ما هو موجود على منصه اليوتيوب هيبدا ان هو يجيب لك مشاهدات ويعلى في المشاهدات بتاعته. والموضوع ده انا اتكلمت عنه في فيديو قبل كده، هسيبه لك في شاشه النهايه تقدر انك تروح تتفرج عليه عشان تفهم الدنيا فيها ايه وتفهم الفرق ما بين العنوان البحثي والعنوان المقترح. ودي بصراحه انا بحاول ان انا استهدفها للقنوات الجديده. يعني ايه بحاول ان انا استهدفها للقنوات الجديده؟ يعني اي قناه لسه بتبدا على منصه اليوتيوب انا بنصحها ان هي تعمل فيديوهات بحثيه، لان الفيديوهات البحثيه يعني لو انت بكل بساطه عايز تبحث عن اي موضوع، انت بتدخل في البحث بتاع يوتيوب بتبدا انك تبحث عن الحاجه اللي انت عايز ان انت تشاهدها، فالبحث بيزود فرصه ظهور القناه للمشاهدين. فعشان كده اي قناه جديده لازم ان هي تهتم بالمحتوى البحثي، لازم ان هي تهتم بالمواضيع البحثيه عشان تبدا ان هي تظهر للمشاهدين بشكل مستمر. الحاجه اللي بعد كده وهو بيقول لك اضفاء لمستك الشخصيه على المحتوى، استلهم الافكار من جمهورك واضف لمستك الخاصه. وهنا انا عايزك انك تلعب على الشخصيه بتاعتك، عايزك انك تلعب على الكاريزما بتاعتك في الفيديو او الكاريزما الخاصه بيك انت كصانع محتوى او اللي انت عاملها لقناتك ايا من كان. لان التقليد مش من رايي الصواب اطلاقا. يعني انك تاخد منشئ محتوى قدوه ليك دي مش حاجه عيب تماما. انك تاخد فكره من
من صانع محتوى وتبدا انك تقدمها بطريقتك وباسلوبك، دي مش حاجه عيب اطلاقا. ومحدش يجي يقول لي اصل دي سرقه، لا دي مش سرقه. اي قناه ايا من كانت ايه هي، سواء القناه دي حتى لو عندها مليون او 2 مليون مشترك، بتاخد افكار من المنافسين بتوعها. فان انت تاخد افكار من حد منافس ليك دي مش حاجه عيب، وما تعتبرش ان هي سرقه اطلاقا. طالما بتقدمها بطريقتك وباسلوبك وبتقديمك وبطريقه مونتاجك وطريقه تصويرك، دي مش حاجه عيب تماما. لكن انك تقلد بقى صانع المحتوى، دي اللي ممكن ان هي ما تنجحش اصلا قناتك. لان بكل بساطه المشاهد دلوقتي بقى ذكي، المشاهد دلوقتي بقى عنده وعي كبير جدا، بيبدا ان هو يشوف او يقارن بمعنى اصح منشئين المحتوى ببعضهم. فلو لقى ان انت بتقلد صانع محتوى هو اصلا بيتابعه، فخلاص ما هو هيسيب التقليد وهيروح لصانع المحتوى اللي هو اصلا الاصل. فحاول في قناتك دايما ان يكون ليك شخصيتك وليك الكاريزما بتاعتك اللي بتقدم بيها المحتوى. وانك هنا عشان تضيف اللمسه الخاصه بتاعتك بعد ما تلعب على الشخصيه، لازم زي ما قلت لك من شويه انك تلعب على نقطه الضعف بتاع المنافس، او تشوف الحاجه اللي هي نقصته في الفيديو وتبدا انك تزودها. وممكن كمان تكون في طريقه مونتاجك للفيديو، يعني ممكن تكون الفكره هي مفيش اي مشكله خالص بدون حتى اي اضافات منك، ولكن انت ممكن تلعب على المونتاج بتاعك. ساعتها انت كده اضفت اللمسه الخاصه بتاعتك اللي هيحبها الجمهور. اخر حاجه هنا بيقولها لك، بيقول لك استلهم افكار جديده من خلال اداه البحث. ايه هي اداه البحث؟ تعالى كده ندخل على القناه بتاعتنا، هنلاقي عندك حاجه فوق هنا اسمها الفيديوهات الرائجه. بتيجي بتدخل عليها بالمنظر ده كده. هنا بيقول لك ايه؟ افكار للفيديو التالي. لو رجعت للاول الفيديو خالص هتلاقي برضو ان اليوتيوب بيديك افكار للفيديو التالي. هنا بيقول لك فيديوهات جديده وملهمه. بتبدا برضو انك تشوف مواضيع الفيديوهات دي، تعمل هنا كده عرض الكل. بيبدا برضو يديك هنا صناع المحتوى او الافكار اللي عاملينها صناع المحتوى في نفس مجالك. تبدا انك تاخد فكره، تاخد 2، تاخد 3، تلعب على الافكار كلها، مفيش اي مشكله تماما، وتبدا انك تقدمها في القناه بتاعتك. لو انت مش عايز انك تاخد اي حاجه من الحاجات دي، بتشوف انت عمليات البحث اللي بيبحث عنها مثلا المشاهد في محتواك، وتيجي هنا في الخانه بتاعه البحث. انا مثلا في البحث هكتب عندي ايه مثالا، لو المحتوى بتاعي هكتب 4000 ساعه مشاهده. جيت كتبت 4000 ساعة مشاهدة، هنا بيديك أهم عمليات البحث عن الموضوع ده. يعني تقدر إنك تستعير من العناوين دي تحطها في العنوان بتاعك. ساعتها أنت كده وجهت الفيديو بتاعك لمحركات البحث. بيبدأ بقى بيقول لك إيه؟ ما يشاهده الآخرون. يعني إيه اللي بيشاهده الجمهور بتاعك؟ بتبدأ هنا كده تعمل عرض الكل. بيبدأ يديك كل برضه صناع المحتوى اللي متكلمين عن موضوع ال 4000 ساعة مشاهدة. تبدأ إنك تدخل تشوف هم قدموا المواضيع إزاي، تبدأ إنك تشوف هم اتكلموا عن إيه في الموضوع ده، وتبدأ إنك تقدمه في القناة بتاعتك. وده على كل المحتويات، ده مش على محتوى واحد بس. انت ايا كان ايه هو المحتوى بتاعك بتبدا انك تلعب عليه وتبدا انك تشتغل عليه. طيب حد دلوقتي هيجي يقول لي عم هشام، انا لما باجي ادخل هنا على الجمهور انا مش بلاقي هنا القنوات التي يشاهدها جمهورك، ولا بلاقي هنا المحتوى الذي يشاهدها جمهورك. دي بتبدا ان هي تظهر مع الوقت. يعني انت حتى لو ما لقيتهاش في القناه بتاعتك مفيش اي مشكله اطلاقا، هي بتبدا ان هي تظهر مع الوقت لغايه لما اليوتيوب يبدا يفهم القناه بتاعتك محتواها ايه، بيبدا يفهم او يجمع بمعنى اصح الجمهور ما بينك وما بين القنوات المنافسه. وعلى ما تبدا انك كمان تجمع جمهور ما بينك وما بين القنوات المنافسه، ساعتها هنا اليوتيوب بيبدا يفهم وبيبدا يحلل القنوات المنافسه ويحلل قناتك. ساعتها بيبدا يظهر لك هنا القنوات التي يشاهدها جمهورك، وبيبدا يظهر لك هنا المحتوى الذي يشاهده جمهورك. فهي سواء موجوده عندك او مش موجوده عندك مفيش اي مشكله خالص. تقدر انك تدخل انت بنفسك على قنوات المنافس، تقدر انك تحللها، او تيجي هنا على الفيديوهات الرائجه زي ما جيت علمتك من شويه، وهيبدا يظهر لك برضو القنوات المنافسه بتاعتك اللي تقدر ان انت تستلهم منها افكار وتجيب منها افكار بشكل مظبوط. هو ده كان يبقى الفيديو بتاع النهارده. حاول انك تستغل كل اللي انا قلته في الفيديو بتاع النهارده بشكل مظبوط عشان تقدر انك تعلي من الريتش بتاع قناتك، وتقدر انك تعلي من اقتراحاتك، وتقدر انك تجيب كمان جمهور من القنوات المنافسه في المحتوى بتاعك. لو عندك دلوقتي اي استفسار او عندك اي سؤال انزل اكتب تحت في الكومنتات وهتلاقيني برد عليك. لايكك وشيرك وسبسكرايبك، واشوفك الفيديو الجاي. سلام.